ولينا نشوفوا الفقراء هما اللي كيتقداو عيد الاضحى، بنادم اللي واعي وفاهم. والله السلام عليكم اخوان ديالنا، ça va عليكم بخير، كلشي مزيان. المهم الموضوع اللي جينا ندويو عليه كما شفتوا في ال miniature هو عيد الاضحى. ما فهمتش والله، ما فهمتش هادشي اللي واقع دابا في المغرب، ما فهمتوش والله، ما فهمتوش. بحال بان بنادم على الحقيقة ديالو، ما احتاج داكشي اللي دابا ولينا نشوفو كيضر والله الا كيضر، حيت ولي بان لينا بنادم بحال هرقاوي. حيتاش اصاحبي لا حول ولا قوة الا بالله العظيم، هذيك تحية كنعطيو الله سبحانه وتعالى. بنادم بحال سبحان الله العظيم، بحال ما كياكلش اللحم، بحال كنكونوا سادين عليه، بحال ما فهمتش. بالنسبة لهادشي اللي كنشنا في كازا، في بزاف ديال المدن في المغرب، صافي الملك محمد السادس قال لنا هاد العام هذا ما غاديش نعيدو، راه صافي، راه هو حنا بحال الذنب ديالنا عليه. مثلا الا كنا كنديرو شي حاجة حرام، حتى حاجة باينة ما كنديروش حاجة حرام، راه شوف، راه الملك راه شاف الغلا، راه شاف الغلا في المغرب، شاف بزاف ديال الحوايج. وحنا سيدي درناك ذبحنا وخليناك تذبح، راه السنة ما دايزاش لك، راه الضحية خصها تذبح يا قبل العيد بالنهار يا ورا العيد بالنهار، صافي دو الاجل اللي عندك، واش فهمتي؟ وصافي راه بنادم راه دار معاك. دابا بيني وبينكم الملك واش دار معنا زوين ولا ما دارش معنا زوين؟ واقسم بالله دار معنا زوين، راه هنانا من العيد، هذيك فلوس العيد نمشيو ندوزو بها الصيف، واش فهمت ولا ما فهمتوش؟ راه بنادم اصاحبي وحق الله كيبقاو كيدعوا بالفقر الفقر الفقر. دابا في عيد الاضحى ولينا نشوفوا الفقراء هما اللي كيتقداو عيد الاضحى، بنادم اللي واعي وفاهم والله ما كيشري شي حاجة. المهم هذا الموضوع هذا كنت كناقشو مع شي اصدقاء ديالي وفهمتهم وما شراو والو عليه، قلت اللهم هذا الاجر دينا مع الاصدقاء نديو معكم حتى نتوما، ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اقسم بالله بنادم اصاحبي ما فهمتش، زعما راه اللحم كناكلوه طول العام، ولا قطعناه في هذا الوقت هذا راه غادي ناكلوه العام كامل، وما هذا الحياة لا علاش لا، واش فهمتوا؟ ولا قاطعناه في هذا الوقت هذا راه دايرة وقيته ودايزه، راه اللحم كناكلوه ديما، يفوت العيد عاوتاني راه ما تشوي، راه ما تاكل، راه ما تعرقها، مورا هذيك الساعة شريب اللي بغيتو غادي تشري بالرخا، وبنادم يخدم العقل ديالو. اقسم بالله بنادم خصو يخدم عقلو، حيت اصاحبي بيني وبينك حنا دابا نقاطعو، راه حنا دابا شوف راه الملك بحال عاوننا في الانقطاع، واش فهمتي؟ بحال واحد الحاجة كنا باغي نقاطعوها وما تفاهمناش كاملين، جا الملك قالنا قطعوها، فهمتوا؟ قالنا قطعوها باش ترخاص. راه كذلك بزاف ديال الحوايج اللي قاطعناهم راه كيرخاصوا، واش فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم؟ ولكن بنادم راه مكلغ عندنا في حاجة ماشي كاملين بلا ما نعمم، ولكن بزاف ديال الناس كيجيونا شوية فهمتي مكلخين وحق الله. حيت راه الملك دار معنا زوين، دار معنا زوين وبزاف وحق الله، راه فكر فينا، راه فيه ميكين صافي، خلي اللي بغى يعيد يعيد، ماشي في الاخر تبقاو تبكيو راه الحواله غاليين، راك دابا ولا لقيتو رخيص دابا ولا ما فهمتش والله ما فهمتش. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وعواشر مبروكه والله يهدي ما خلق، وصافي هادشي اللي نقول لكم، وتحياتي لكم. وبنادم اصاحبي الله يهديه، الله يهديه، العيد راه فايت واللحم ناكلو على طول العام، وبلا من شوف راه الملك كنقاطعو صافي، ما نزيدوش نناقشوا صاحبي، راه احترم رايي صاحبي، راي مسؤول، راه مسؤول عليك، راه بحال الاب في اسره صاحبي، راه هو المسؤول على الشعب المغربي، واش فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم؟ راه بحال الوالد ديالك في الدار، راه كذلك راه هو الاب ديال المغاربة كاملين، واش فهمتي شنو بغيت نوصل لك؟ راه هو المسؤول، راكم ما كانش نبقاو ندخلوا في السياسة بزاف. الله يهديكم والله يهدي ما خلق. وبالنسبة للناس اللي ناوية تعيد، من الاحسن اخويا، الاحسن ما تذبحش صافي، ولا ما تشريش انت كاع، ما تشريش، راه بنادم الله يهديه. حنا راه بلا ما ندخلوا السياسة بزاف ونقول لك لا وراه الحواله بصح كاينه في المغرب وكذا، علاش؟ حيت هما ما كيسجلوش. دابا مثلا داك الفلاح ولا داك السارح ما عندوش على الفلاح مسكين، راه ما ولا داك السيد اللي مربي الكسيبه ولا راه ما كيسجلش كلشي، راه ما يسجلكش داك الغنم اللي عنده كامل باش ما يبقاش يخلص الضرائب بزاف ديال الحوايج. اذا راه المغرب كاين الخير في المغرب ماشي ما كاينش، ولكن راه داكشي جاي من عند هاد الشناقه ولا هاد السراح هادو، واش فهمتي؟ اذا حنا نمشيو مع الملك ديالنا في الخط ديالو، حيت هو اللي عارف، حنا راه ما عارفين والو. هذا ما كان، و الله يهديكم، الله يهدي ما خلق، وتهلاو ليا في راسكم.